مساء الخير، كل عام بخير للجميع. ضوينا اليوم الشجرة بعكا، أول مرة بعكا بتضوي شجرة. مزبوط الشجرة متواضعة شوي كانت، بس لأنه كان الظروف كانت صعبة وكان في احتمال ما تتركبش، بس الحمد لله تركبت. اليوم بنتأمل إنه السنة الجاية تحس أهل عكا إنه في زي باقي البلاد عندها أمل تركب شجرة وعندها أمل تسوي شجرة، فيحضروا حالهم ويبنوا شجرة أكبر من هيك ويعيدوا. وبتأمل بكل الأعياد يكون فرحة إن شاء الله، بعيد الفطر بعيد الأضحى إن شاء الله بنعمل كمان أكثر من هيك. وبطلب من الجميع دائما نكون إيد وحدة. هاي الشجرة شجرة محبة، محبة لكل البلد، دروز، مسيحية، يهود، إسلام، الكل، هاي تابعة للكل، وهاي رمز للمحبة للكل. إن شاء الله بتضل المحبة موجودة. كل عام والجميع بألف خير. كل عام وأنتم بخير. وطبعا بحب أشكر بهاي المناسبة رئيس البلدية شيمو لنكري على دعمه لكل شيء بالبلد وللأشياء اللي عم نطلبها، وكمان بعيد عليه بعيد الحنوكا وبقول له كل سنة وأنتم بخير. تصوروا صبايا، هقول للعمو يصوركم. يلا طلب منا هون، يلا.